باسم باسم الله الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان وقال الإنسان ما لها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث يومئذ تحدث أخبارها يومئذ تحدث أخبارها
بأن بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر يومئذ يصدر الناس يصدر الناس أشتاتا ليروا أشتاتا ليروا أعمالهم يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره